السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال يا الرحمن الرحيم. انا بكري وجدت الغداء ان شاء الله باش غنمشي ندي سعيد لعند الدكتور. غادي نشوفوا ان شاء الله، غادي نشوفوا بروفيسور، شي واحد مختص. ما غاديش نمشيو اليوم عنده العملية عند هذيك الدكتوره، ما غاديش نمشيو عندها حيت الدكتورة ديال اختصاصيه بالنساء، داكشي ديال التجميل، ما غاديش يغامر براسو. ان شاء الله غادي نمشيو عند الدكتور مختص وغادا غادي نشوفوا معايا كل شيء. وراني شفت الكومونتيرات ديالكم، جزاكم الله كل خير، الله يخلي لكم الصحيحة ديالكم. غندير بالري ديالكم، الحمد لله استفدنا بزاف، شفنا الكومونتيرات ديالكم، الله يجازيكم بخير، الله يخلي لكم صحيحتكم. اللي عنده صحيحته الله يخليها لي. انا وجدت الغدا ديالي لولدي باش ما نخليش بلاش. ان شاء الله غادي نجي نلقى الغدا ديالي مردود، حتى البوطه صعيبة نخليها شاعله، ولكن راه نقصت منها بزاف. و داكشي بالزربه بالزربه، جمعت الدار، غسلت الميعنات، خليت الدنيا نقية. ان شاء الله غادي نشارك معكم الفيديو ديالي وهانتوما معايا ان شاء الله. يلا سعيد، بسم الله. غادي نمشيو ان شاء الله نشاركوا مع المتتبعين ديالنا. شتي الكومونتيرات اللي خلاو لك البارح؟ الله يدير تا هو الخير، طلب الله سبحانه وتعالى الله يدير تا هو الخير ويجوز كلشي بسلام. يا ربي ونشكروه. وهادشي لاباس، ما قلت لك اشعه الليزر وهما الورقات اللي عندي دابا هما ديال التحاليل. حنا المهم، ديال السنتين، حنا المهم الله الشفاء العاجل والدعوة ديالكم ان شاء الله، والسيدة الله يخليها ليا. احنا وصلنا لل clinique محمد السادس، المستشفى الجامعي الدولي محمد السادس. هو هذا المستشفى راه كتبان الفوق، راه فيه الناس مختصين، راه جميع التخصصات، جميع التخصصات، جميع التخصص. شوف هاد السيد واش غيخرج ندخل في بلاصتو. ها هو غيخرج. صافي غنبلاصي هنايا باش ندخل. شنو هادي جيت دات معايا مع 12 ان شاء الله نشوف الطبيبة فين كاين. هادي جيت هذوك بحال هنا، بحال هنا داروا هذا بحال هكا. كاين هو يدير consultation. اييه وقيلا على برا. ايوا ينعت لك على برا. مرحبا والديك سلام. عليك ذكري من العيادات. اييه الله يجازيك. ندور كاع ندور. صافي شكرا شكرا. ولد بيده. امين. نطلع دوي. واش هادو مزيانين ولا لا مع بنيتي؟ دكتورة ياك أستاذة، الله يجازيك بخير. فايدة دايرة بحال هاد الحالات ياك يا بنتي؟ بحال شحال كيديروا في النهار. صافي لا اله الا الله. دابا هو خايف، داكشي علاش الجلد ضروري ديال الجلد، داكشي علاش جينا. عيطوا عليا ان شاء الله باش ندخل عند الاستاذة البروفيسوره ان شاء الله. باش تكون هاني ان شاء الله. ان شاء الله الله خير وعطاك كلشي باش خلصنا ان شاء الله غندخلوا باش تشوف لي الحالة ديالي. باش تكون مطمئن. ان شاء الله ومتنا اختصاصيه الحمد الله لله. يشافي الجميع يا رب. يوريكم. كل ما شي 8 سنين هذه وكانت بحال هذا الشكل هو اللي هنا ولات تكبر بدات تولد دايرة بيه كله دايرة بيه. حتى وحده صغيرة حتى هي بدات. كل واش يسمع. حتى في الجهة الاخرى يمكن تا. الجهة الاخرى حتى هي هنا. بداو كينوضوا ليه حتى في الجهة الاخرى. كان غيحيد عند طبيبات التجميل ولكن قلت ليه لا ضروري خاصك تشوف اختصاصي في هذا الشيء. راه حتى دارت ليه التحاليل وكل شيء ودارت معاه اليوم غادي يدير العملية. اليوم تمشي عندها. قلت ليه لا، قلت ليه لا يقدر يكون فيها عريقات ولا شي حاجة وصدق. bien sûr هو c'est vrai فيها العريقات ولكن العريقات ديال ماشي زعما هذوك les dangereux. نقدروا نزولوا مثلا وحده اللي كبيرة ونديروا لها التحليل ونشوفوا شنو فيها عاد نكملوا الاخرين. الله يجازيك بخير دكتورة، غير باش ما نتجنبوا شي حاجة تكون خايبة. نحيدوهم كاملين نحاولوا معاهم. دابا انا بغينا غير باش نعرفوا شنو فيها هذيك عاد نكملوا. بغيتي نحيدوهم كاملين نحيدوهم. وما كاين حتى زعما. لا ما كاين حتى مشكل. حيدهم يا كاملين غنديرونجا. المهم يدار لهم التحليله باش يعرف اشنو obligatoire. الله يجازيك بخير دكتور. واخا لا لا لا. Laser ablatif, l'électrocoag, pour travailler le corps, c'est plus précis. CO2. D'accord. هنايا ولا على برا؟ جراحة ولا طبيبة؟ احنا خرجنا مع الدكتورة ودارت معايا ان شاء الله نهار 4 في الشهر الجاي، يعني من دابا 15 يوم. من ناحية AMO ديال la CNSS نمشيو ندورو من هي. من ناحية AMO ديال la CNSS ما مخشياش عند ما مخشيش داكشي ديال هاد النوع ديال العمليات ما مخشياش. ديت لهم ورقة ديال la CNSS باش يعمروا كلشي، قال لي ما مخشياش. المهم درنا la visite، خلصنا في la visite، قلبتنا الدكتورة داكشي، قالت ان شاء الله ما يكون غير الخير، غنحيد لك هذاك الشيء كلشي نهار 4 في الشهر. نهار 4 في الشهر ان شاء الله. قالت جي عندنا مع 9 الصباح. ايوا هادشي اللي كاين، ودعواتكم تكون معنا ان شاء الله. الله يخليكم والديكم اللي ميت والدي الله يرحمه، والله يخلي الزوجة ديالي واقفة بجنبي الله يخليها ويطول عمرها. انا بغيتك غير كلشي يكون بخير. على سمعتي اش قالت لك على التجميل؟ على هذيك قالت لك مزيان ملي جيتي ما مشيتيش عند ديال التجميل، قالت لك ما عندها علاقة بهذا الشيء. قالت لك هذه قلبتها، قالت لك فيها عريقات. قلبتها بشي appareil. كاين على العروق، العروق قالت لك عريقات صغيورين كاينين. الدكتورة والاستاذه ما سمعتش قالت لك راه ما كاين لا عروقه لا يديك لا يخليك، حيت ضروري خاص الانسان يمشي عند المختص اللي مختص. الصراحة الانسان اللي عنده الصحة راه هي كلشي. والمتتبعين الله يجازيهم بخير، درنا بالاراء ديالكم، شفنا الكومونتيرات ديالكم كاملين، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. وحنايا ان شاء الله غادي نتابعوا الدكتورة حتى ان شاء الله تنقي لي داكشي كامل ودعيو معاه. هذيك هذاك الشيء كلشي، ولكن الاساسية هي الاولى هذيك الكبيرة حيت سهلة التحييد. وانا شنو قالت لي باشعه ليزر، قالت باشعه ليزر داكشي ساهل. قالت لي ما عندك ما تخاف، ما هذاك الشيء ساهل. قالت لي ان شاء الله نهار 4 في الشهر من دابا 15 يوم ان شاء الله تجي. ايوا وبغيت ندفع زعما الاوراق ديال la caisse sociale ديال l'ANTS باش يعوضوا. قال لي هاد الشيء هاد النوع ما مخشيش في la CNSS ديال التعويض. هاد الحالة ديال العمليات ما يتعوضوش عليهم. سكت صافي. حدي داك la visite اللي خيدات ليا ب la CNSS لا غير باش نتعوض فيها. هادشي اللي قالت لي الدكتوره، وتنشكرها من هذا المنبر، واحد السيدة خلوقه. الناس المختصين ماشي الانسان يمشي عند المختص، وما هذه ديال التجميل. لا دابا هادي حتى هي دكتوره. ما داك لا باي لا والو. لا لا، صورت في ال portable. قلبت في يديها، لبسه باقي قلبت في يديها بحال هكا وصورت بال portable صورت. اما هادي لا، هادي عندها واحد l'appareil شادها في يديها ومع المساعدة ديالها وشافوا داك الشيء. ما والو، يقدر الله يحفظ يوقع شي مشكل ولا شي حاجه. قالت لي من طبيعة الحال، قالت لي راه خاص انسان ضروري خاصو يتجنب شي حاجة توقع شي حاجة خايبه. الواحد خاصو راه اصحاب الصحة اختصاص. خاصو يمشي عند اصحاب الاختصاص وينعس على جنب الراحه، والله يشافي الجميع. وفعلا هضرات معايا. هضرات مزيان. مزيان ولا visite مزيان صراحة تقال، وقالت لي هذيك الكبيرة عندك ساهله. على visite ب 300 درهم، هذه راه ما درنا لا ما خلصنا لا visite لا والو، بغات تحيدها لك ب 600 درهم. ما لا. فيها لا تحاليل لا حتى شي حاجه، ما هذه راه غدير لك التحاليل. لا هذيك التحاليل مقبولين. لا من قبل، من بعد غتحيد لك هذيك. يقول لها التحاليل هذيك لا صعيب، التحاليل اخرى ديال الدم. لا غدير لها التحليل. لا قالتها هذاك الشيء راه طبيعي هذاك الشيء، وعلى هذه غدير لي التحاليل هاد ديال التجميل. لا. ما غديرش لها التحاليل. صافي غتحيد وقلت الله يعاونك. خصني نجي هنا عند هاد مول البال ناخذ شكاره للسي محمد. كون شي وقيده باش ناخذ الخبز بعدا وشي وقيت. تنشكرك من هذا المنبر. انا بغيتك تبرا. وانا قلت تكوني في جنبي. انا بغيتك تبرا وتولي بخير على خير وتحيد هذيك راه المشكلة هي راه مديرونجياك، ولكن جير وحدين اخرين الله يدير. ولا والمشكل دابا انا دابا parce que انا اللي حاسس ومن حدادة تكبر ودات تتحرك دات تزعزع. لا دابا عرفتها مديرونجياك، الله ما تحيد شي حاجة، شي حاجة زايدة خاصها تحيد. ها هو مول الخبز هنايا، ناخذ الخبز. ما عجنتش اليوم ضروري خصني الله الا عيانه. خذ هذاك سميتو هذاك ال parisien. لا سعيد مشى يجيب الخبز، ما عجنتش، ضروري ناخذ الخبز.